جمد القلب والمشاعر غابت، ولساني عن التكلم صام. أيها البحر جف ماؤك إلا عبرات الغريب إثر الندامة. كنا هنا نفس الشتاء يلقنا ثوب بدفء لقائنا مشمول، عرج إلى مقهى الليالي نلتمس دفءا ومأوى ليلنا سيطول. لا تذكر البيت الذي خلفته، السقف يبكي شجوه ويميل. ما رق قلب أخيك كان جوابه كل امرئ عن نفسه مسؤول. أخبرته ماذا تلاقي مضرما بك في ديار الغربة التحصيل، بالمرأة الشمطاء واستيلادها ذرية ميمونة مجهول. الصيف حد السيف، الصيف حد السيف، قد عدنا على أعقابنا طي الرحال قتيل. حبلت به الأمواج لم يسمع له عند المخاض على المدى تهليله. نادتك أشجار النخيل فلم ترح في ظلها قدميك من أسفارها، ومضيت لم تمدد يديك وأنت لا زاد لديك، وقد دنت بثمارها. يخشى الغوائل وائل من خلفه وخطاه ماضية على آثارها. وهدية الأيام بعد سجارها لك قصة الأحلام فامضي فوارها. قربنا فنجاني وقلنا لها انظري ماذا لك الفنجان سوف يقول. قالت طريقا صاعدا ومنازلا الوحش في أرجائهن يصول. الموت يكمن في المياه فحاذري، ما بعد ذلك طامس مجهول. لا أنسى أيامي بريعان الصبا، أبقو وأكتب في رمال خيالي. تستعرض الأيام عندي حسنها في زي صاحب نعمة مختال. اليوم محبوس علي خراجه في أي أرض حفة لست أبالي. أرمي بمجدود الرباط مشيع وأجر في طرق الهوى أزبيالي. هل كان حسن الظن أم جهلا بما ينهى الليالي عن دوام الحال؟ أيام نحس مستمر نازل، أيام نحس مستمر نازل بعد السعود سوادها موصول. سيبيل سيبيل سبل في اللغة الأصلية، سيبيل تشكو ما أصاب عظامها، تشكو الذي طمحت له. سيبيل شيخ الثمانين الذي رصدوا له السكين، هل أفضى له التخييل بتحية لم يستطع من بعدها رد السلام يمينه المشلول. أخبرينا من قبل موتك شيئا. إيه زرقاء نحن أهل اليمامة قد عرفناك جارة للعذارى، أخبرينا هل ساورتك الندامة؟ صرت في السلة التي أنت فيها؟ كل هذا الجموع كان علامة. قد عرفنا الذي يعيش عفيفا والذي عاش عاشقا ما أمامه. نعق الغراب تضيق أوقات الرضا عنها وأيام الشذوذ تطول. أقبل فإني قد نصبت جلا جلا، وادخل عباءتي التي تهب العلا، واخرج كما شاء الهوى لك والمنى.
حكما على كل الرقاب موكلا. من عهد مينا إن جهلت أنا الذي كتبت يد التاريخ والمستقبل. ما قلته يا شاعر الأرض الخراب اليوم قد أضحى له تأويله. الأرض أرض النيل في أبداننا أبدا وفي الشريان يحيى النيل. الأرض أرض النيل في أبداننا أبدا وفي الشريان يجري النيل. درجت عليها نفس ذي مقروحة طمحت لأمر ما إليه سبيل. أبريل أخرجها إلى هذا الورى أقصى الشهور جميعها أبريل. أنا مواليد أبريل. الموت يكمن في الحياة. الموت هذا الموت تطلبه وعز سبيله. الليلة العذري كان هنا يمد يد البراءة ينتني ويميل بيد النسيم يضمه ويرده. لا منهما شاك ولا مملول. طلع الصباح فلم أجد أثرا له غير ادعاء ما عليه دليل. أما الخزامى فالرياح تنازعت دمه دبور بينها وقبول. من بين ما كانت تضم حديقتي فيها من الأزهار وهي شكول أشكال أنبت فيها كل ما خطر الخيال به وما في النفس كان يجول. الريح تأتي بالذي تأتي به أبدا وسيف عدائها مسلول. غرس العدو نباته وشباته فربى وأفرع مكتول مكتول. ألزمتني حمل دنيا لا خلاص بها وأبت منك بسوق الكيل والحشف. أكلت كل زهوري واستبحت ترى حديقتي غيلة يا زهرة الجيف. الكلب يمدش كاشفا عن كتفه ألقى روائحها إليه هليل. أقبل تعال استنشق العطر الزكي أغلى النفائس دونه مبذول. تعسل أمالك سائب إلا الذي ترمي بي لمعاه غالك أبوه. وشكرا لأخي الصديق الدكتور محمد علي على جهده الخاص في طبع هذه القصيدة لي. وأرجو أن أكون نسيت أحدا يعني من إخواني الكبيرين. أقول تحية وشكرا.